في سنة 2015 شيان روز أنطوان وبريتني كارجول عملوا حاجة طبيعية بيعملها كل البنات، وهي إنهم أخدوا صورة سيلفي مع بعض اللي شايفينها قدامكم دي. صورة طبيعية وعادية، بنتين بيضحكوا ومبسوطين ومفيش أي حاجة غريبة، ولكنها مش هتكون زي أي صورة سيلفي اتاخدت قبل كده. والجدير بالذكر إن الصورة دي هتكون هي مربط الفرس وحل لغز النهارده. قضيه مليانه تفاصيل وانحرافات ومحتاجه تركيز عالي قوي، وطالما تركيز يبقى انت عارف اللي فيها ومحتاج اكله ومشروب لذيذ يعدلوا لك تركيزك، وانا كذلك محتاج انك ما تحرمنيش من اللايك القمر زيك زي كل مره. وبسم الله نبدا بكوهات جديده. شريكي العزيز، ازيك؟ بتبدا الحكايه عزيزي يوم 25 مارس سنه 2015، وتحديدا في مدينة ساسكاتشوان الكندية، ويا رب كنا نطقتها صح. بعد ما شيان وبريتني اتصوروا الصورة دي نشروها على فيسبوك وخرجوا سوا، وبيقال ان الاتنين في الليلة دي تنقلوا ما بين حانات كتيرة في مدينة ساسكاتشوان الكندية، وغالبا بريتني قابلت راجل في اليوم ده وتعرفوا على بعض، وبعد ما تعرفوا حس انهم مستلطفين بعض وبدأ ان هو يمشي معاهم في طريقهم. شيان في الوقت ده حست انها عزول ما بينهم، فقررت ان هي تسيبهم سوا وتروح تزور عمها في دار المسنين القريبة من مكان الحانة دي. بعد كده شيان حاولت ان هي تتواصل مع بريتني ولكنها ما عرفتش، فكتبت لها كومنت على الصورة اللي لسه منزلينها سوا وقالت لها انت فين يا بريتني؟ انا مش عارفة ان انا اتواصل معاكي، فياريت اول ما تكوني متاحة تتواصلي معايا، وكذلك ترجعي لي الموبايل بتاعي. وده الجزء الاول والبسيط جدا من القضية، ولكن نتيجة ده هتكون هي الصدمة. تاني يوم سواق ماشي في طريق اسمه طريق الوادي، واتفاجئ بحاجة مرمية على الأرض لفتت انتباهه، فركن عربيته ونزل عشان يكتشف إنها جسد لبنت محطوطة على ظهرها وبدون حذاء أعزكم الله. في الأول افتكر إن هي ممكن تكون اتضربت بعربية ولسه فيها الروح، ولكن بمجرد ما لمسها اكتشف إن جسدها بارد وما فيهاش نبض، وكذلك في آثار للخنق على رقبتها، وبكده طبعا اتأكد إنها فرقت الحياة، وعلى طول بلغ الشرطة. أول ما وصلت الشرطة ما كانوش يعرفوا هوية البنت دي ولا أي تفاصيل عنها، واستنتجوا إن الجسد اتحط في المكان ده في حدود ما بين الساعة 5:30 و5:45 صباحا. المهم لقوا على جسد البنت دي علامة مميزة ممكن تدلهم على هويتها، والعلامة دي كانت عبارة عن وشمين، واحد على ايديها الشمال وكان عبارة عن نجمتين، والتاني على كتفها وكان عبارة عن شكل أسد، وكان كمان مرمي جنب الجسد بتاعها حزام أسود. وبالفعل نشروا صورة الوشمين علشان حد يتعرف عليها ويرشدهم لهويتها، فعلى طول جالهم اتصال من بنت بتقول لهم إنها شاكة إن صاحبة الوشوم دي هي صاحبتها. وطبعا أنا واثق في ذكائك يا شريك العزيز إنك عرفت إن البنت اللي اتعرضت لده هي واحدة من البنات اللي كانوا في الصورة مع بعض في أول الحكاية، والبنت اللي اتعرضت لده كانت بريتني كارجول. المحققين بدأوا تحقيقاتهم ودرسوا آخر تحركات البنت دي، وكل الأدلة بتشير إن الفاعل في الغالب هو الراجل اللي مش معروف اللي مشيت معاه، ولكن الحقيقة إن الموضوع أبشع من كده بكتير. وعشان نعرف اللي حصل لبريتني لازم أصلاً نعرف مين هي بريتني دي، حياتها كانت عاملة ازاي، مصاحبة مين وبتعمل ايه وهكذا. اسمها الكامل بريتني كارجول. اتولدت يوم 31 أغسطس سنة 1996 للأم سوزانا كارجول والأب إفريت هيلبون في مدينة طبعا ساسكاتشوان في كندا، وكان ليها 3 إخوات وهم كورتني وتريستان وفيكتوريا. وتوصفت بريتني إنها بتحب المغامرات والاستقلالية والاعتماد على نفسها بشكل كبير جدا، وبدأت تنزل سوق العمل وتشتغل من لما كان عمرها 16 سنة بس. وكمان في الوقت ده كانت بتشتغل شغلانتين مش شغلانة واحدة. أول شغلانة كانت في محل بيتزا اسمه فيرنيس بيتزا، والتاني في نادي كونكورديا الألماني، واللي كان أكتر شغل حبته زي ما وصفه. وبعد كده التحقت بجامعة اسمها نوتانكس في كندا، وكانت ناوية إن هي تحصل على شهادة في إدارة الأعمال. وزي ما قلت لكم بريتني كانت بتحب المغامرات جدا، ومن ضمن مغامراتها دي كانت بتحب التخييم على الجليد وركوب القوارب في البحر. وبجانب ده كمان ما كانتش مهملة الجانب الأنثوي منها، وكانت بتحب الفاشن والشوبينج جدا جدا. وغير هواياتها وتطلعاتها دي بريتني كانت محبوبة جدا في وسط أصحابها،
ومعروفة وسط قطاع كبير جدا من الشباب اللي في سنها، وكان عندها صحاب كتير جدا، وعلاقتها بأهلها كانت علاقة مميزة جدا. وكان من ضمن صحاب بريتني وأقرب الأقربين ليها كانت شيان أنطوان. وخلونا بالمرة إن احنا نتعرف على شيان طالما جت معانا في السكة. والد ووالدة شيان كان ليهم تاريخ مأساوي في حياتهم وهم صغيرين، وحسب ما فهمت من خلال المصادر إن كان في كندا ما يسمى بالمدارس الداخلية. مهمة المدارس الداخلية دي إنهم ياخدوا الأطفال الصغيرين من أهلهم ويحددوا إقامتهم في المدارس دي، والكلام ده طبعا علشان يقدروا يتعلموا الثقافة الكندية من صغرهم. وبيقال إن أكتر من 150 طفل دخلوا المدارس دي، ومعلومات كتيرة اتقالت حوالين المعاملة السيئة اللي كان بيتعرض لها الأطفال جوه المدارس دي، لدرجة إن في معلومات بتقول إن في ما بين 3000 ل 30 ألف طفل انتهت حياتهم جوه المدارس دي. والمدارس دي بذلت مجهود كبير جدا في إنهم يحاولوا يتستروا على الوفيات. طيب هو أنا ليه أصلا بحكي التفاصيل دي؟ زي ما قلت لكم في بداية القضية إن والد ووالدة شيان التحقوا بالمدارس دي وهم صغيرين، ونتيجة للي تعرضوا له في المدارس دي للأسف دخلوا في سكة الإدمان، واللي أدى طبعا إنهم لما خلفوا شيان حبوا إن هم يبعدوها عن المود ده خالص. وبالفعل وهي عندها سنتين بس حطوها في دار رعاية لحد ما بقى عندها 18 سنة. يعني طبعا استمرت في الدار دي لمدة أكتر من 16 سنة. وعلى حسب ما اتقال إن هي جوه الدار دي ما خليتش برضه من الاعتداءات الجسدية وكذلك النفسية. واللي كانت بتحاول تعمله في الفترة دي هي إنها تتقرب لوالدتها اللي للأسف كانت مازالت بتتعاطى المخدرات. ولكن للأسف الشديد لما بقى عندها 15 سنة توفت والدتها، واللي كان ليه أثر صادم جدا على شيان والأكيد طبعا على نفسيتها. وللأسف الشديد إنها بدأت تدخل في سكة التعاطي هي كمان بعد موت الوالدة، وكذلك بدأت تبقى محاطة بأصدقاء منيلين بنيلة. وبعد كده في الفترة دي اتعرفت على بريتني بطلة قضيتنا النهاردة. وبما إن شيان الصديقة المقربة لبريتني وكذلك إنها كانت معاها آخر يوم قبل اختفائها، فالشرطة قررت إنها تستجوبها يمكن تفيدهم بأي حاجة. وبالفعل شيان تعاونت جدا معاهم وبدأت إنها تحكي لهم بالتفصيل اللي حصل، واللي كان إنهم راحوا سوا لحانة مانشستر، وبعد ما خلصوا في الحانة دي راحوا سوا لحفلة منزلية لناس صحابهم. وبعد ما خلصوا الحفلة مشوا سوا وراحوا لحانة تانية اسمها الحانة الاستعمارية، وبعد كده خرجوا منها وقابلوا راجل ما يعرفوش، وبريتني طلبت منه ولاعة. بعد ما اداهم الولاعة بدأ ان هو يتمشى معاهم، وبريتني بدأت ان هي تستلطفه وكملوا طريقهم سوا. فشيان بتقول طلبت منهم يوصلوني لدار مسنين اسمها المنارة علشان ازور عمي واسيبهم مع بعض ياخدوا راحتهم. ومن ساعتها ما شفتهاش تاني ولا حتى قابلت الراجل اللي كانت معاه. الشرطة شافت ان شيان متعاونة جدا وكلامها فيه صدق شديد، واللي اكد لهم ده كمان ان وهي معاهم اتصلت بعمها وفتحت لهم السبيكر وسألت عمها عن اليوم ده هي كانت فين وبتعمل ايه، واللي بالفعل اكد الرواية بالظبط اللي حكتها لهم. وبرغم ان الشرطة بنسبة كبيرة جدا مصدقين شيان، ولكنهم حبوا ان هم زي ما بنقول يطمنوا قلبهم، فراحوا لاخر حانة تواجدوا فيها وهي الحانة الاستعمارية، واللي طبعا قابلوا فيها الراجل الغريب اللي هناك ده، وبريتني مشيت معاه. واول حاجة عملوها انهم فحصوا كاميرات المراقبة للتوقيت اللي قالت عليه شيان، ولكنهم شافوا حاجة صدمتهم، او اللي ما شافوهوش هو اللي صدمهم. في اليوم ده بريتني وشيان ما تواجدوش اصلا في الحانة دي، فالشرطة قررت انها تشوف كذلك كاميرات المراقبة بتاعة دار المسنين اللي عايش فيها عم شيان. وهنا كانت الصدمة الأكبر، إنهم اكتشفوا إن شيان وعمها ما تقابلوش أصلا في اليوم ده. وهنا طبعا بعد ما كانوا مصدقينها اتحول كل التصديق ده لشك. فهل يا ترى شيان تعرف حاجة ومخبيها على الشرطة؟ الأكيد إننا هنعرف. وخلي بالك حل القضية كلها هيكون في الصورة اللي شايفينها قدامكم دي. أول حاجة عملوها إن هم راحوا لعم شيان وعرفوه إن هم فحصوا كاميرات المراقبة واتأكدوا إن هم ما تقابلوش في اليوم ده، فارتبك وبعدين غير روايته وقال لهم أنا هقول لكم اللي قالته لي شيان بالظبط. شيان كلمت عمها وعرفته إن هي وبريتني في اليوم ده كانوا في حفلة منزلية في فندق مع 2 رجالة من أصحاب البشرة السمراء. في اليوم ده شيان دخلت الحمام، وأول ما خرجت لقت بريتني مرمية على السرير
وعلى جسمها آثار اعتداء. وفي الوقت ده لقت الاتنين رجالة حطوا مسدس في وشها وهددوها إن هي ما تعرفش الكلام ده لأي حد. فطبعا كلمت عمها وعرفته الكلام ده علشان يحاول يساعدها. فالشرطة ما حبوش إن هم يوجهوا لشيان أي اتهامات لحد ما يتأكدوا من الكلام ده، وكذلك لحد ما يعرفوا مين هم الراجلين دول. وفي الوقت ده ولما شيان عرفت بموت صديقتها المقربة، دخلت على الصورة السيلفي اللي نزلوها على فيسبوك وكتبت لها الكومنت ده: اشتقت لك يا بريتني، بتمنى ان السما تزورني علشان اقدر اشوفك، بس انا مبسوطة انك جيتيلي في حلم امبارح وزورتيني. صحيت والدموع كانت في عيني، انا محظوظة اني شفتك تاني. لحد النهاردة مش مصدقة ان اليومين دول كانوا اخر يومين هحضنك فيهم واتكلم واضحك معاكي. انا معتزة بكل الذكريات اللي كانت ما بيننا على مدار السنين اللي فاتت واللي ابتدت من الصف التاسع. بتمنى يجي اليوم اللي اقدر اشوفك فيه مرة تانية. ما تنسيش تسلميني هناك على امي، وهفضل احبك يا بريتني وهفضل مفتقداكي جدا. كنت لسه في بداية شبابك ومشيتي بدري، بس مش هنساكي ابدا. انت فعلا كنت ملك على الارض، ولكن متهيألي انك عند ربنا احسن بكتير. كنت دايما مآمنة بيا ودايما هفضل مفتخرة بيك يا حبيبتي. اتمنى تكوني مبسوطة في الجنة. حلو الكلام لحد كده؟ ما تقول حلو واشتغل معايا كده، انا هحارب لوحدي ولا ايه؟ بعد سنتين من التحقيقات في واحدة اتصلت بالشرطة وقالت لهم انها عندها معلومات يمكن انها تفيدهم. قالت لهم ان شيان جات لي في الليلة اللي اختفت فيها بريتني وكانت بتبكي وفي حالة هستيرية، وقالت ان ضربت صاحبتي وخنقتها بعد لما شدينا مع بعض واتخانقنا. والشاهدة بتقول ان لما شفتها في الحالة دي طلبت منها ان هي تروح. وفي البداية كنت خايفة ان انا اتصل بالشرطة خلال السنتين اللي فاتوا. عناصر الشرطة لما عرفوا الكلام ده دققوا في كل تفصيلة تخص شيان، وبالصدفة لافت نظرهم في الصورة السيلفي اللي تصورها البنتين حاجة مهمة جدا. واللي لاحظوه في الصورة ان شيان كانت لابسة حزام اسود في الصورة دي. حد هيقول لي طب ايه اللي ممكن يكون ملفت اصلا في حاجة زي كده؟ هقول لك لو تفتكر ان قلت لك في بداية القضية ان لما اتوجد الجسد بتاع بريتني اتوجد جنبه حزام اسود ما كانش معروف بتاع مين. ولما طبقوا الحزام اللي في الصورة بالحزام اللي لقوه جنب جسد بريتني اكتشفوا ان هما الاتنين زي بعض. فعلى طول ارسلوا الحزام ده لاختبار الحمض النووي، وهنا اكتشفوا ان هو عليه الحمض بتاع البنتين. ولكن قالوا ان ده اصلا مش دليل قوي ممكن يدينوها بيه، لان دول اتنين صحاب ووارد جدا تكون بريتني لبست الحزام ده في اي وقت قبل كده. ولكن في نفس الوقت وجود الحزام ده بجانب جسد بريتني مش هيعدي كده مرور الكرام، خصوصا ان بعد تشريح الجسد اتقال ان سبب الوفاة هو الخنق. وهنا استنتاج الشرطة ان ممكن تكون شيان خنقت بريتني بالحزام ده لحد ما ماتت. فقرروا في الوقت ده ان هم ياخدوا توجه جديد ويفحصوا السيارة بتاعة بريتني، واكتشفوا ان الاطارات بتاعة العربية كان محشور فيها ايه محشور دي؟ كان محطوط فيها عشب كتير. ولقوا جوه العربية التليفون بتاع شيان. ولو تفتكروا في الكومنت اللي عملته شيان في اول القضية قالت فيه لبريتني يا ريت تطمنيني عليكي وترجعي لي التليفون بتاعي. فلما فحصوا التليفون ده اكتشفوا ان شيان كانت متصلة بالواي فاي بتاع ماكدونالدز الساعة 4:30، وفرع ماكدونالدز ده قريب جدا من المكان اللي اتوجد فيه جسد بريتني. ولقوا كذلك لشيان كذا صورة بالحزام الاسود ده وهي لابساه. وهنا اخيرا قرروا ان هم يقبضوا على شيان بناء على الادلة اللي جمعوها وكذلك شهادة الست، ووجهوا لها تهمة القتل العمد من الدرجة التانية. شيان طبعا برغم ضغط الشرطة عليها ما اعترفتش بأي حاجة وكانت هادية جدا. ولكن بعد ما ظهروا لها أدلة كتير أقرت إنها فعلا هي اللي موتت بريتني. بس قالت أنا حقيقة مش فاكرة أنا موتها إزاي ولا حتى إيه اللي حصل في اليوم ده أدى لموتها. وعلى حسب الجدول الزمني اللي اتعمل للأحداث أثبت إن الاتنين في الليلة دي أصرفوا في المخدرات سوا، وفي الغالب اتقلبت عليهم وحصل بينهم خلاف. ونتيجة الخلاف ده طبعا شيان أنهت حياة بريتني. وعلى حسب كلام الدفاع بتاع شيان إن تاريخها في تعاطي المخدرات وكذلك النشأة اللي طلعت فيها كانت هي السبب في اللي حصل ده، وإنها فعلا مش فاكرة أي تفاصيل تخص اللي حصل ومش بتدعي الكلام ده. وبناء عليه اتحكم عليها بتهمة القتل غير العمد ب7 سنين بس. وكان رأي المحامي بتاعها إن السبب ورا الحكم المخفف ده إن المحكمة بتحط اعتبارات كتيرة
قبل ما تصدر أي أحكام، منهم اعتراف المجرم وكذلك مدى العنف اللي تعرضت له الضحية وكمان الحالة النفسية اللي بيمر بيها المجرم. وأنا بصراحة الكلمتين دول مش داخلين دماغي. ازاي يعني مش فاكرة تفاصيل الواقعة وهي شتتت الشرطة لمدة 2 سنين كاملين؟ لان لو رجعنا فلاش باك لورا وافتكرنا مع بعض هنلاقي ان اول حاجة هما ما قابلوش راجل غريب وبريتني مشيت معاه زي ما قالت. تاني حاجة ما حصلش التنقلات الكتيرة على الحانات وكذلك الكومنتس بتاعتها على الصورة بتاعت بريتني وكذلك شهادة عمها اللي خلته ان هو يقولها. فكان من الواضح من كل ده ان هي بتحاول تشتت الشرطة، وده وان دل فبيدل على انها فاكرة كويس جدا اللي عملته. على كل بعد الحكم عليها قالت انا مش هغفر لنفسي اللي حصل، مفيش حاجة هقدر اقولها او اعملها ممكن ترجع لها حياتها تاني. بريتني كانت افضل اصدقائي لكني للاسف ما كنتش كده ليها. وكان تعليق اخت بريتني ان بريتني كانت بتحب شيان جدا وكانت بتثق فيها ثقة عمياء، وقالت كل اللي عاوز اعرفه هي ليه عملت فيها كده، وحتى وإن عملت فيها كده إزاي ما قدرتش توقف ده في النص وتتصل بالنجدة وتلحقها؟ إزاي قدرت إن هي ترميها في الشارع كده وتمشي وتسيبها؟ والقاضي قال إن شيان هتدخل في برنامج تأهيل نفسي وهي في الفترة بتاعت السجن، وبيتمنى إن البرنامج ده يساعدها نفسيا إنها تكون إنسانة سوية بعد خروجها من السجن. وأنا وإن كنت حتى بتعاطف مع النشأة أو الطفولة اللي بيعيشها المجرم وبتوصله للنقطة دي، ما بقدرش ان تعاطفي ده يغفر له اي فعل اجرامي واقول ما هو مش ذنبه. وفي نفس الوقت بتبقى عندي مشكلة اكبر بكتير مع الانسان الخاين اللي بيطربك بمبررات لخيانته. حبيبي انك تخون ثقتي دي ملهاش علاقة اصلا باسبابك، لان الاعذار في الذنب اقبح من الذنب نفسه. فربنا يحفظك ويحفظني يا شريكي العزيز من صحبة الخاين ويبعدنا عن اذاه وشره. وبكده يا شريك العظيم جدا تبقى انتهت بكوهات النهارده. شريكي وحبيبي كالعاده شكرا على وقتك المهم جدا اللي سمحت للعبد لله انه يكون من نصيبه. والاهم بالنسبه لي من ده كله ان انت ما تنساش تخلي لي بالك من حالك لحد ما اشوفك الاسبوع الجاي على خير. سلام.